Salam Drari, dans cette vidéo, on va appliquer la méthode de maximum de vraisemblance pour estimer le paramètre θ de la loi de Bernoulli. On a un échantillon de taille n, x1, x2, xn, indépendant, bien sûr identiquement distribué, qui suit la loi de Bernoulli. Vous savez bien l'expérience de Bernoulli, qui a deux issues possibles, deux résultats. Quelle est la probabilité de succès xi égale à 1, l'unité de θ, ou la probabilité de l'échec il y a 1 moins θ. Ou l'espérance ou la variance. كما كتعرفوا l'espérance كتكون l'espérance ديال xi هي θ. سهله باش كنلقاوها تنديروا الطابلو لي xi هنايا البروبابيليتي 1 θ 0 1 moins θ. L'espérance, il y a les xi في probabilité 1 fois θ اللي هي θ plus 0 fois 1 moins θ. و الفاريانس عندنا الفورمول ديالها هي l'espérance ديال xi au carré. L'espérance ديال xi au carré هذا غناخذو au carré ونضربو في البروبابيليتي 1 au carré fois θ راه هي θ. و 0 au carré مضروبة في هذيك 1 moins θ راه هي 0 moins l'espérance au carré. L'espérance هو θ au carré اللي هي θ fois 1 moins θ. المهم معليناش هادو ذكرنا غير l'espérance و الفاريونس. عقلو ديما l'espérance راه هو θ و الفاريونس هو θ fois 1 moins θ. هنا on va chercher à estimer θ par la méthode de maximum de vraisemblance. On va calculer la vraisemblance, on va la maximiser. واخا باش نحسبوا الفريسomblance هاد ليكريتور ديال هاد البروبابيليتي ديال لوا د بيرنوي ني با براتيك ما غاديش تسلكنا في الحساب. غادي نديروا واحد ليكريتور ايكيفالونت بي د اكس اي ايكال ا بوزيتي اكس اي. كما قلنا هنايا غران اكس راه هما لي فاريابل الياتوار و بتيت اكس هما لي زوبسيرفاسيون هما لا رياليزاسيون. هي θ فوا اكس اي 1 moins θ fois 1 moins xi. وانتوما فيريفيو الا كان xi ايكال 1 غادي نعوضو غادي نلقى θ حيت هادي 1 moins 1 راه هي 0 هي 1. و الا كان xi ايكال 0 هادي ما غتبقاش وغتبقى ليا 1 moins θ. دابا on calcule la fonction ديال vraisemblance. La fonction ديال vraisemblance x1 x2 xn θ. هنايا لي xi فيكسيناهم خدينا لي زوبسيرفاسيون. هنايا البارامتر اللي عندنا راه هو θ الفاريابل هو θ. لي xi راهم فيكسيين. هي البروبابيليتي ديال x ايكال بتيت اكس. البروبابيليتي ديال x1 ايكال x1 x2 ايكال x2. عندنا لي xi sont indépendants. Donc la probabilité de l'échantillon est le produit des probabilités. On a la même loi, la loi de Bernoulli. θ xi 1 moins θ 1 moins xi. غير عوض. هنايا غادي تولي عندنا θ لا صوم ديال xi وهنايا دابا لقينا لا فونكسيون دو فريسomblance ايكال θ à la puissance sigma i allant de 1 ل n ديال xi fois 1 moins θ puissance n moins sigma ديال les xi i allant de 1 ل n. On cherche d'abord à maximiser. On cherche à maximiser la vraisemblance. Pardon, je cherche θ qui maximise la vraisemblance. كما كتشوفوا هنايا هاد الفونكسيون هادي عندنا البرودوي وهنايا باش نماكسيميزيو خصنا نشوفو الديريفي وخصنا نشوفو فين كتانولا
وباش يكون ماكسيموم خاص لا ديريفي سكوند تكون نيجاتيف، لان من كتكون لا ديريفي كتساوي زيرو راه يقدر يكون الماكس يقدر يكون مين. بوغ ترونشي كنحسبو داك لا ديريفي سكوند. هنايا عندنا الكتابه شويه كومبلكس. عندنا هنايا البرودوي ديال لي تيتا راه الا جيتي ديريفي راكم عارفين الفورمول، وعندنا عاوتاني لي بويسونس. عندنا البويسونس يعني الماكسيم لوبتيميزاسيون ديال هاد الفونكسيون صعيبه بزاف. شنو غنديرو حنايا؟ اون فا ماكسيميزي الالان ديال هاد الفونكسيون هاديك. غنحسبو الالان ديال الفريسومبلونس. انا قلت لكم بان هاد الفريسومبلونس هاد لي زيكس راه خدينا لي زوبسيرفاسيون راه هما ils sont fixes. دونك الفاريابل هي تيتا، غنكتب غير تيتا. الالان ندخلو هنايا، راه كتعرفوا بان الالان ديال البرودوي راه هو كي ترانسفورمي البرودوي لا صال هو الان دو ا بلس الان دو بي. بيان سور ا و بي ستريكتومون بوزيتيف، اللي هي الان ديال تيتا بلس الان ديال 1 موان تيتا ان موان. وراكم عارفين بان الان ديال ا لا بويسونس ار هو ار الان ديال ا. دونك هاد البويسونس هادي تهبط بلس ان موان وهي هاد الماكسيميزاسيون ديال هاد لا فونكسيون هادي راه ايكيفالونت لا ماكسيميزاسيون ديال الان ديال ال تيتا. راكم سور بان غادي نلقاو لا ميم فالور ديال تيتا كي ماكسيميز هاد لا فونكسيون هي هادي. انا خدينا غير باش نسامبليفيو لان عندنا فونكسيون بوزيتيف و الان كروسونت هو الفالور الفونكسيون لالور ديالها غادي تبدل، ولكن تيتا راه غادي نلقاو الميم فالور. ايوا هنايا حسبنا هاد الان ديال ال تيتا، دابا غادي نديريفيو باش نلقاو تيتا كي ماكسيميز هاد لا فونكسيون هادي. On cherche θ qui maximise ln ديال L θ sigma ديال les xi ln θ plus n moins sigma de xi ln 1 moins θ. هاد ln ديال L θ غير باش ناليجي ليكريتور ديالها ما نبقاش نتعذب، غادي نرمز ليها L صغيره θ. ايوا باش نماكسيميزيو هاد الفونكسيون هادي غادي نحسبو لا ديريفي L بريم θ. عندنا L بريم θ، عندنا لا ديريفي ديال الفاريابل راه هي تيتا. قلنا لي زيكس اي راه هما فيكس، راه هما لي زوبسيرفاسيون اللي خدينا. عندنا راكم كتعرفوا بان لا ديريفي ديال ان تيتا راه هي 1 سور تيتا، ولا ديريفي ديال 1 موان تيتا بريم راه هي موان 1 سور 1 موان تيتا. هي la somme ديال i allant de 1 xi sur 1 θ plus n moins غادي ندير لو ميم dénominateur moins θ sigma ديال les xi moins n θ plus θ. هنايا هادي نسامبليفيها مع هادي θ فوا سيغما هادي غتمشي غتبقى ليا هنايا سيغما ديال les xi i allant de 1 ل n moins n θ. وحنا تنقلبوا على الماكس نقلبوا على تيتا تيل كو ال بريم ديال تيتا ايت ايغال زيرو. دونك ال بريم تيتا ايغال زيرو هذا ايكيفالون التيتا ايغال لا سوم باردون هنا تيتا شابو ليستيماتور اللي هي لا موين امبيريك ديالهم ولا لا سوم اريثميتيك. دونك ليستيماتور هو هذا لقيناه واحد. ودابا خصنا نشوفو واش هذا فعلا ماكس ولا مين. غادي نحسبو لا ديريفي سكوند. لا ديريفي سكوند عندنا موان سيغما ديال لي زيكس اي على تيتا او كاري
plus n وهذه راهي موان لا سوم ديال لي زيكس اي هنايا خصنا نشوفو بان هاد لو سين ديال ال سكون تيتا غادي يكون نيجاتيف بلا ما نطول الحساب لان خصني غير السين ديالها. وي وي باردون هنايا لا ديريفي هنايا موان هي جيني موان لا سوم ديال لي زيكس اي على تيتا بلس ان موان سيغما ديال لي زيكس اي على ان موان تيتا او كاري. هنايا تيتا او كاري عندنا لا سوم ديال لي زيكس اي راهم بوزيتيف، اكس اي كياخد سوا ان سوا زيرو، تيتا او كاري موان ان تيتا او كاري بوزيتيف، وعندنا هاد ان سيغما ديال لي زيكس اي راه ديما انفيريور لان لان لي زيكس اي كتاخد ان و زيرو وراه تكون ديما انفيريور لان، دونك هادو بوزيتيف ومع الموان نيجاتيف. دونك ليستيماتور ديال تيتا تيتا كي ماكسيميز هادي راه هي اكس بار، هي لا سوم ديال اي الون دو ان لان لاكس اي على ان. دابا نشوفو لي بروبريتي ديال هاد ليستيماتور هذا. كنا ابليكينا لا ميثود دو ماكسيموم دو فريسومبلونس، حسبنا الفريسومبلونس، دخلنا الالان ماكسيميزينا، لقينا بان تيتا كي ماكسيميز لا فريسومبلونس هو لا موين امبيريك، هي لا سوم اي الون دو ان لان ديال اكس اي على ان. غادي نشوفو البروبريتي ديال هاد ليستيماتور هذا واش هو سون بيي. كيما كتعرفو البيي هو ليسبيرونس ديال تيتا شابو موان تيتا. غادي نحسب ليسبيرونس ديال تيتا شابو. انا عارف بان هاد ليستيماتور هذا سون بيي يعني البيي كيساوي زيرو، غادي نحسب ليستيماتور ديال تيتا وغادي نلقاه كيساوي تيتا هو ليسبيرونس ديال سوم اي الون دو ان اكس اي على ان. الان سور ان غادي يخرج، غادي تبقى ليا هنايا لا سوم اي الون دو ان ان ديال اسبيرونس ديال اكس اي. ليسبيرونس اي لينيير، و لي زيكس اي عندنا سوي لوا دو بيرنوي de paramètres θ où les x y sont indépendants identiquement distribués et donc la même loi. Donc comme la même espérance اللي هي θ و θ غادي نسميو من i allant de n غادي نلقاو n θ و n θ مقسومه على n غادي نلقاو هي θ. Donc l'estimateur θ chapeau est son billet. Ils sont billets. علاش؟ حيت ليستيماتور ديال ليسبيرونس ديال تيتا شابو ايكال تيتا. دابا غادي نحسبو الفاريونس ديالو وخصنا نلقاو بان الفاريونس مينيمال. الفاريونس ديال تيتا شابو هي الفاريونس هنايا عندنا 1 sur n راه كونستونط كتخرج بالفاريونس كتخرج ديما بالكاري. 1 sur n carré le variance وعندنا les x ils sont indépendants donc la variance ديال la somme غادي تولي هي la somme ديال les variances. علاش؟ لان les x ils sont indépendants. car les xi sont indépendants.
وعندنا les XI sont identiquement distribués, عندهم la même loi ou la même variance. والفاريونس راه كنا حسبناها في لا بروميير كيسيون، لقيناها هي تيتا فوا 1 موان تيتا. ولا الصوم هنايا راه هي ان فوا تيتا 1 موان تيتا سور ان او كاري اللي هي تيتا على 1 موان تيتا سور ان. هي هنايا لقينا الفاريونس. دابا هنايا فهاد بالنسبه لهاد ليستيماتور هذا غادي نلاحظوا بان هاد ليستيماتور هاد الفاريونس هادو ديالو كوانسيد افيك l'inverse ديال لانفورماسيون فيشر. غادي نحسبوا هاد لانفورماسيون ديال فيشر وغنلقاوها ان على تيتا 1 موان تيتا اللي هي هادي كما كتعرفوا هاد 1 سور اي تيتا راه هي لا بورن انفيريور، هي لا بورن ديال الراو كرامر واقيلا الا بقيت عاقل السميه ديالو. غادي نحسب هاد، خصني نحيد الطابلو. دابا الدراري لقينا بان ليسبيرونس ديال تيتا شابو هو تيتا، دونك تيتا شابو اي سون بيي، والفاريونس ديالو حسبناها هي تيتا فوا 1 موان تيتا سور 1. دابا غادي نحسب لانفورماسيون ديال فيشر. انا نشرح لكم من بعد علاش، حيت دابا حنايا هاد الفاريونس هذا خصنا نقلبوه على اصغر فاريونس، خصنا نقلبوه على شي استيماتور اللي يكون سون بيي، حيت ما بين لي زيستيماتور سون بيي كنختاروا ليستيماتور اللي عنده الفاريونس مينيمال، اللي عنده اصغر فاريونس. ولكن هنايا انا لقيت استيماتور واحد. دابا هاد ليستيماتور هذا عندنا الفاريونس ديال تيتا شابو كتكون صغر من 1 سور اي تيتا. هاد اي تيتا هي اللي قلنا في الفيديو انترودكتيف ديال لانفيرونسيال، هي لانفورماسيون ديال فيشر. دابا هادي كتسمى لا بورن انفيريور ديال كرامر راو، لا بورن ديال كرامر راو، البورن اف ديال كرامر راو. دابا حنا الا حسبنا هاد 1 سور لانفورماسيون ديال فيشر ولقيناها كتساوي هاد الفاريونس هادي، راه صافي، راه غنوقفو. غادي نلقاو احسن استيماتور، غادي نلقاو استيماتور سون بيي دو فاريونس مينيمال، غادي نلقاو الفاريونس الصغيره، لان الفاريونس الصغيره اللي عندي هنايا هي 1 سور اي تيتا. انايا ندير هي هذيك هي الفاريونس الصغيره. دابا نحسبها بعدا هاد اي ان تيتا. عندنا الموديل اي ريغوليي، دونك هي موان ليسبيرونس ديال لي سكوند تيتا، هي موان ليسبيرونس. عندنا ليسبيرونس اي لينيير بلس ليسبيرونس سيغما د اكس اي موان 1 هذا 1 موان تيتا او كاري، اللي هي الموان غادي يدخل هنايا غادي نحيدو. عندنا ليسبيرونس ديال لا سوم هي لا سوم ديال لي زيسبيرونس. علاش؟ لان ليسبيرونس اي لينيير بلس ليسبيرونس تاع هنايا راه لينيير موان هنايا لا سوم ديال لي زيسبيرونس ديال لي زيكس اي. قلنا لي زيكس اي سوي لوا دو بيرنوي دو بارامتر تيتا، وليسبيرونس ديالهم حسبناهم في البروميير كيسيون لقيناهم هي تيتا. وهنايا كنسومي لا كونستونت تيتا من اي الون دو 1 ل ان، دونك هي ان تيتا على ان تيتا او كاري بلس هنايا عندي لا سوم ديال لي زيسبيرونس ديال لي زيكس اي. اكس اي سوي لوا دو بيرنوي دو بارامتر تيتا راه هي ان تيتا، موان عندي ليسبيرونس ديال ان راه كونستونت، راه هي لا طاي ديال ليشونتيون، دونك ليسبيرونس ديال العدد راه تتبقى هي موان ان.
على ان موان تيتا او كاري. هنايا باش ما نزيدش السطر غادي نعمل بان، غادي نعمل بان باردون نورمالمون خصني نعمل بموان ان باش تجيني هنايا ان موان تيتا. غادي نسامبليفي هادي مع هادي، و تيتا غادي تمشي مع الكاري، غادي تبقى ليا ان تيتا موان ان موان تيتا، وهادي غادي نديفلوبيها هي ان موان تيتا موان تيتا ويلي صبر نشوف هادشي. سمحوا لي الدراري كاينه واحد ليرور ما غادي يكون هادشي سين تما شقلبتو الكونيكسيون دابا ثقيله، ما عندي مع دابا 3:30 ديال الليل راني عيان. انت قلنا هنايا موا ليسبيرونس ديال ال سكوند، واخا هنايا موا وي باردون هنايا راه طيرت واحد الموا وهنايا خليت بلوس، هنايا راه تكون موا صافي ديك موا وي دونك هنايا تكون بلوس موا ان موا ان تيتا بلس ان تيتا هي ان على تيتا على ان موا تيتا. هانتوما لاحظوا معايا هنايا هاد اي ان تيتا لانفورماسيون د فيشير مع هاد الفاريونس ديال تيتا راه هو المقلوب. عندنا الفاريونس ديال تيتا با est égal à 1 sur in تيتا، وهذه راه هي لابورن ديال دو كرامر راو، هذه هي لابورن انفيريور ديال هذه لابورن انف ديال لي زيستيما ديال الفاريونس ديال لي زيستيماتور. يعني راه ما نقدرش نلقى شي استيماتور اللي د فاريونس مينيمال احسن من هذا، لانني وصلت للابورن انف. دابا هاد لي فاريونس هادو صافي وصلت للابورن انف ديالهم اللي هي ا سور اي ان تيتا، صافي حديتها. دونك جو بو با تروفي ميو. دونك هاد تيتا هاد ليستيماتور تيتا شابو اللي هو اكس لا سوم امبيريك، هذا استيماتور سون بيي و دو فاريونس مينيمال، يعني احسن استيماتور. هذا هو الاستيماتور تنقولو بارفي افيكاس.